السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى الف خير. الدريات خبطوا اللايكات فضلا وليس امرا، وندخلوا في الموضوع. المهم كلنا عرفنا ان اشرف يعني كان به غير، واصلا كان باين هادشي بلا ما يتسربوا ليه دوك الاوديوات، كلشي كان باين وواضح، كلشي كان فاهم كلشي الا شيماء كانت غارقة في الحب وفي الغرام، وكانت بالتاكيد يعني هذه ما يحيدهاش الطبيب طامعه في الوراق ديال بلجيكا. ورغم ان داك الجواج وهي كانت خاسرة فيه وكانت مخلصة كلشي من عندها وداك الشيء، واخا تقولوا لي السبوعه هذاك راه باش يتشهر على اساس انه زعما داعم وباش بنادم يكبر ليه البعرة، وفعلا نجح في داك الشيء، نجح فيه واحد الفترة معينة، فهمتوا؟ لحقاش هو واخا دخل يعني على اساس انه داعم، ولكن هو ماشي داعم، هو باغي يبان باش حتى هو يدير compte وداك الشيء، وباش يطلع ال compte ديالو باش يجي هذاك يرجع داك الشيء اللي يتضاعف ليه، ماشي غيتضاعف يعني اكثر من انه يتضاعف، حيت هو عارف وحنا عارفين ان المبالغ ديال تيك توك خيالية. راه غير ال live اللي دارتو هذا قال الناس اللي هذا قال لك فيت واحد 20 مليون. المهم ما علينا، ماشي هذا هو موضوعنا. كنت كنقول لكم رغم انها هي اللي كانت مخلصة كل شيء من عندها، فهمتوني؟ يعني نقافه، لا صداق، لا كادوات، لا ما جاب لها حتى شي حاجة، ما جاب لها تفو فينا والو، الدنيا مشطره. وقال لك الخاتم فاضحه على الخاتم. ملي مشاو كيسولوا عليه لقاو ان واحد واش داك 9 الكاره ولا الله اعلم، وهذاك الالماس ماشي الماس. المهم بلا ما نهضروا دابا على الخاتم، نخليوها في انها هي اللي خلصت كل شيء وما كاينش الصداق وما كاينش بزاف ديال الحوايج والجوهر وداك الشيء كله، داك التخربيق، وماشي حتى جوهر حر. ومع ذلك لاحظوا، مع ذلك كانت كتخرج تفطح وتكبر ليه في البعرة، فهمتوني؟ يعني تفطح بمعنى انها ماشي راه ما عجبش الحال بينها وبينه، ولكن زعما راه كنفقص في العديان زعما، فهمتوني؟ انتي داير لك داكشي اللي داير لك وجالسه كتمجدي فيه، وفهمتوا يا البنات؟ باش هو يبان لاباس عليه. هي ماشي باش يبان لاباس عليه زعما كتكبر ليه زعما من اجله زعما، لا زعما هانتوما شوفوني شنو خديت، فهمتوا؟ لدرجة قالت ليه كيهضر 5 النوغات. ويا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، انا ما نحملش هذاك الراجل اللي ما يسكتش من التعاويد. نيري الدريات هربوا، شي داك النوع اللي ما كيسكتش غهربوا، وحق الله العلي العظيم. هذاك النوع اللي عاكب برك كيبرول ولا لا يا الدريات. ودابا الخاتم شاد الروسي، ما عمرينا ما شفت ملي كتجيب لواحد واحد ال cadeau راه ماكانه مثلا اي حاجة الروسي معاها كيبقى معاها، ما كيبقاش ماشي انت عندك سميتو وعند هي عندها الخاتم وانت عندك الروسي. وفاضحنا يا اختي قبل لا يجيب ليها الخاتم، وغتلبس اكبر دياموندا، وغتلبس اكبر دياموندا، وغتلبس نيري اختي. النصابين بحال هكايا والله، حذاري الدريات. وهي خليني نبان بيك، كيهضر 5 النوغات. هو غلا يجوز، لا يجوز. واحد امي يقول لك لا يجوز، قال لك لا يوجز، يلا وراه لا يوجز، لا يوجز حبيبي تقول هاد الكلمة. وداك النهار قال ليهم واش هادي تعنفت ناري تاغنجه. ناري عندكم شي وحده تجي عندي تقول لي حكا جده سميتها تاغنجه، ولا امي سميتها تاغنجه، ولا انا سميتي تاغنجه، راه بحال تعنفت بحال تاغنجه. المهم ما ديش عليا الدريات، كندير الصيام المتقطع، في الصباح تنشرب قهوة كحلة، يعني الا دخلت وخرجت في الهضرة. التمسوا لي العذر الدريات، فهمتيني؟ لا يوجز تحاسبوني. وشوفوا لكم هق هادشي ما شاد صداق، ما شاد، ما جاي دفوع، ما جاي رويح، ما جايها يا اختي. وقال لك شاري لي داكشي غالي، شناه هرسو ما هرسو. ناري الدريات، مالكم اصاحبتي مالكم؟ ها ويلي اختي الدفوع اصاحبتي. هي دايرة واحد ديك المرة دايرة واحد bracelet ولا ما عرفتش شنو، دايرة جالوق ديك اللي كانت معاها وشاده دايرة الزيف وداك النايفيه على راسها وداك الشيء، راكم عارفين حالتها حاله. ويلك شرع سالو. وعاد هو راه كان مواعده بالعرس تا الصيف الماجي، يكون هو داه لبلجيكا وجاو وعاد يديروا العرس، فهمتوني؟ الساعة قال لك ملي وقع الخصام على ديك 60,000 ريال، والله الا فرتكوها على 60,000 ريال، ونجمعوها انا وعلى الصوراتي ونعطيوها 20 درهم للوحدة، غيجمعوا اكثر من 60,000 ريال، ولكن يتضاربوا عليها بالجناوه الصقعه. لا لا، كانت جوعيف تا شافت داكشي ما هواش. ويلا صاحبتي، ويلا صاحبتي، الناس كيكونوا جايين من برا، غا بنادم مسكين عا تيحوفر والله. ويا تا من دوك الروايح ديال ايطرو والروايح ديال سميتو، والشابوان اش خلاتها هي، والشابوانات وسميتو والباندوشات وداكشي، زعما داكشي اللي كيبقى مكركب ما كاينش. ويلي لا قهوة لا شوكولاط لا شي حاجة. وهي زعما ما راضياش بالعروبيه، زعما راه عائلته هو حكتها انايا من قلت كحلة. كون جاو كنشبعوا عليك ضحك والله. درتي مزيان ملي ما عرفتيش عليهم، اش خلاو حتى حاجة ما بقودها. او قلت لامي ما هادي لا هادي، ما ديريش ليا داكشي، ما ديريش ليا هادي تكاشط. اختي دارو سمحي لي، زعما قالت لك لا حقه ما غتحتاجهمش. اويلي زعما كاع دوك اللي كيخيطوا ويفصلوا ويبقاو يشريو ويحطوا ما عرفتش شنو، والحاجة بنت العم الحاجة، والشانطه وال chemise de nuit وولد عمو وولد خالو وجوج من الحاجة، وكي البانطوفه كي هذا كي ال garçon، هادوك زعما كاع داكشي كيلبسوه. كاين داكشي كيبقى عندها مسكينه جديد في الماريو كاع ما ولكن كيكون فهمتي. وكاين اللي عاطيه الوقت لراسها وعاقله على راسها كتلبس داكشي كتلبسو. كاين اللي مسكينه ما كتلبسش داكشي التكاش، دوك القفاطه اللي كتخيط وداكشي ما كتلبسوش كاملين. تبقاو عندها مسكينه جداد حتى كيفوت زعما كيولي كيديموداو. وانت يا اختي جيعانه وهو قال لك ما تعرفيش، جايبه جوج طابلات قال لك طالعين عليها ب 5000 درهم ديال الماكلة، 6 دجاجات فراوه. لا قال لك كانت البسطيله ولا ما عرفتش شنو هو كان، واللحم وداكشي. ولكن ولو هادشي يكون راه ما غادي تخسر فيه حتى شي حاجة، لحقاش اصلا ما عارضاش على الناس بزاف، فهمتوني؟ جوج طابلات عائلته وعائلتها. اختي دعاوي الدوار خرجوا فوق الصقعه والله. باين الناس كانوا كيعرضوا على عائلتها وعلى دارهم وعلى امها وداكشي، جات هي خلات كلشي حتى واحد ما عرضت عليه، باغا طفريه. راه العروبية تيبقى فيهم الحال بحال هكا، لا ما تعرضوش. لا دريت ملي تزوجوا ما تقولوش حقه هادي لا وهادي لاش وهادي، ديروا داكشي زوين طبيعة الحال، ما يكونش مبالغ فيه، والحاجة تكون زوينة، ماشي الكوج داكشي كله يكون رخيص. حاجات زوينين عاطين العين. ويلي اختي راه داك الدفوع اللي كيكون فيهم صابونه تاع ضوف وكيكون فيهم سميتو كيحسن من مشطه ديال الدرهم وداكشي، حسن من ما شفنا حتى حاجة. جاب ليها دوك النضاضر باش يبانو زعما بحال طه ايسو، خو طه ايسو مرتو، الساعة بانت بحال القذافي. هادوك اصلا غيكون جبدهم ليها من الطوموبيل، مالو شاريهم ليها. ومصبح عليها في اللايفات، حلي ال live ليه 70,000 فيديو، قال لك كيقول لها ما تحطيش تيايا، خاصو يحطها هو الاول. حتى شي واحد ما عنده الحق يحط ستوريات هو الاول، هو ما عرفت حط شي 30 ولا اكثر من 30، وهي يلاه حطت فيديو في تيك توك. سدي لايفك، خليني نحل لايفي، فهمتوا؟ تا هي والله كون كان راجل مقود والله تا كون حرنا معاها. هادشي ها منو راجل منو مرا. وناضت قالت لك حقا ياك ما كتصاحبوني، ياك ما كتصاحبيني، ما ياك ما كتصاحبوني، حاضرنا ماضينا انقى والقادم ارقى. القادم عندو الزلال، لابس string، القادم جايك بال string، القادم صادم. اش خلاوه؟ ما خلا ما نجبد والله. اوديوات محطوطين الدريات مثلا شي قناة ولا شي حاجة، ولا مول الاوديوات اللي سرب الاوديوات اول ما، حيت هو اللي تيسرب الاوديوات اول مرة هو اللي تيكون فيه مشكل. بحال دابا نيبالا تشد، وهذا الشيء راه سرب ديال الريافه. تحية للريافه وكلنا مغاربة. هضره خايبة تقالت وتشد. المهم كنتمناو ان ربي يطلق سراحه. وجا هذا اش كيقول داك النهار، ناري داير براسو انه هو اللي يعني بحال بيه باش تشد، يعني بحال الاوامر جاية من عنده. وشوفوا قال لي راه عيطت ليه قلت ليه، ومرة كيهضر بالشماليه، مرة كيهضر سميتو بهضرته عادية. قلت ليه عندك 24 ساعة زعما ويحيد داكشي زعما، وهو ما سمعش ليا لهضرتي وما عارفينش العواقب ديال داكشي، ودخلوا لداكشي كبير عليهم، وزعما بحال هو راه خارجين لي اوديوات. قال لك انا هز البلاد، انا حامي البلاد كاملة، حامينا مساكن العسكر اللي في الحدود. حتى شنو باش هازه بداك string اللي لبستي. قال لك ديك المرة حقا وانايا وهازين بالبلاد وكنعاونوا ولاد البلاد وكنفتخروا ان حنا مغاربة وحنا المغاربة وهادي، كنشد ال porte-clés وكنجبد الساروت وندير فيه واحد اللعيبة فيها الراية ديال المغرب. قال لك وكنشد داك ال porte-clés وكنخرج منه ديك اللعيبة ديال المغرب باش يعرفوني راني مغربي. شوفي دابا مع من توحلي. قال كيخرج داك ال porte-clés زعما ديال المغرب باش يعرفوا راه مغربي، كيفتخر بالمغرب وهز بالبلاد. دابا انايا غنهز porte-clés احمر وفيه نجمه خضراء وسميتو، غنقول راني هازه بالبلاد. ويلي ويهزوك للروضه ان شاء الله. اختي راه بنادم مقزدر يا اختي، بنادم مقزدر وحق الله. عرفتو يدخل ويخرج في الهضرة، يدخل ويخرج في الهضرة، يجيب فمو يقول. مرة يقول لهم انا ناعس، مرة يقول لهم انا عند صاحبي، مرة يقول لهم انا في السبيطار، مرة يقول لهم راقد على يدي. ويدو في ال live كنشوفو فيه كيحركها، حيت ما غاديش غتسها وغتنسى وغتحرك يدك. قال لي تشلت بس مش رقدت، فهمتوا؟ بسبب المشاكل، بسبب حب وشيمه. كنبغيها مرتي شوية، تيقول لي مزفزف، مرة تيقول لهم كنبغيها كنموت عليها، وفي نفس ال live كيقول لهم طاحت مع راجل امها، لقاوني راجل مغربي. حتى لا كان على الراجل المغربي بحالك خويا، بالصحة، بالصحة والراحة. خارج يقول لهم غنولي نجيب الاشهارات وهذا، وطلعت ما عرفت شنو explore ولا وكيتفرج فيا كل شيء. وبلا ما نعاود لكم ال audio اللي قال اخوتي شي فيه، اختي راه البنات اللي كيتفرجوا في تيك توك غيكونوا عارفين وشنو قال. ويلي خوتي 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 اختي، حنا ما كنقولوا حتى شي حاجة، داكشي اللي كنخرجوه كيكون اصلا خارج. هادشي هذا غيشدوه ريافه تمايا، غي يلقطوه، ما غيبقاش خارج على خاطرو زعما يدورو ويتسركل والدنيا هانيه. وما غيقدرش يدخل المغرب. فهمتوني الدريات؟ ويلا قال لي محمد السادس كيتفرج فيا. محمد السادس اش خلا كلشي وغيبدا كيتفرج فيك نتايا. بلاد شعب. والله الا فرحت لديك البنية مسكينه، اللي ديك البنية اللي كانت مريضه وكان هازه واحد الراجل وداك الشيء، والملك الله ينصرو وعاش الملك، تعطى التعليمات ديالو. تخيلوا تعطى التعليمات ديالو عادة غتعالج. هي شي حاجة كتفرح ولكن راه شحال ديال الدراري الصغار مرض، شحال الدراري كيموتوا، شحال من وحده ولدت حدا الباب ديال السبيطار، شحال كيتكرفص. غنتسناو حنا محمد السادس حتى غيبقى يهضر على وحده بوحده، حاله بحاله، ما يمكنش. كروش الحرام، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. وخارجين دايرين مظاهره والعدالة لشيماء. حتى شيماء مالها؟ شيماء امها كانت كتمرغ، قالت لها تمشي بالعرس وداك الشيء، مشات هي معاه لوطيل فرحانة عاجبها الحال، قالت لهم انايا راجلي نتوما غير كتصاحبوا، انايا ديتو، انايا بغيتو. شيماء مالها والو. واحد الدريه فيها الدودة ام الجعافر، راه شفناه كيفاش كتعامل معاه، شفناه كيفاش كتحلون عليه، شفناه كيفاش الشوفات النظرات وداك الشيء وما الى غير ذلك. كاين شي حوايج ما تقدرش دير، هذوك الشوفات ما كديرهمش وحده مجوجه في راجل، وحده زعما ماشي حتى هي راه مجوجه، غير هي وحده ضاربه الطون حرام مع راجل، ما تقدرش دير داك الشوفات. مع ام خنونه مش حتقدر تغمض عينيك، مع ام خنونه المزيد من العطاء، مازال تعطي وتعطي وتعطي. شحال تموينه، مازال نعطي ونعطي ونعطي. البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، شكرا لكم بزاف بزاف، تهلاو في روسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. صباحكم مبروك، مبروك عواشركم. كاين شي عواشر الدراري ما كايناش. المهم تهلاو في روسكم والسلام عليكم.